السلام عليكم. مرحبا. مرحبا سي صبري. صافا؟ شنو اس يو في؟ شنو هذا؟ اس يو في؟ فين كاتيجوري؟ كروس اوفر؟ اسانس مازوت. منظرها نتاع شنو؟ المنظر نتاعي اون ديري الكتريك هكا. هكا ولا؟ اي. باهي. دونك شنو هي الكهرباء؟ تخليهمش يستناو برشا عاد. كيا. متابعينا الاوفياء راهم ولاو توا برشا. اسمها قصير وحلو وتحفظ فيسا. هاي كيا نيرو. كيا نيرو. NIRO. فوالا. نيرو. نيرو. شنو يونيفرسال الاسم يونيفرسال. هكا ولا؟ اي. ايوا. شنو هي حكايتها؟ الكهرباء هذه بون سي اون نوفوتي كبيره تسمى في تونيزي خاطر سي با جوست لو موديل جديد سي لو موديل الا تكنولوجي حاجتين في حاجه واحده. هاكا بداو معانا شويه شويه كيا انهم جابوا لا فيرسيون هيبريد خاطر هي اون فيت من الاول لا ايتي كريي باش تكون الكتريك صحيح. بعديك رأفوا بينا شويه. المارشي لقاوه مازال مش حاضر فوالا. دونك عملوا 3 فيرسيون هيبريد ريشارجابل والكتريك اللي تولي اسمها نيرو. فوالا. هذايا نتاعنا تاع اليوم هيبريد هيبريد وكا هو. لا ريشارجابل لا خيوط لا برانش لا حتى شيء. دونك عندها باتري عندها موتور تيرميك. عندها موتور 1 لتر 6 فوالا. وفيها باتري ريشارجابل من بعد نفسروا كيفاش. فوالا ونشوفوا زاد اهميه علاش فكره انه نعملوا كهرباء فيها دي باتري خاطر استعمالاتنا يظل كلهم في وسط البلاد. صحيح. بالنوعيه هذه اللي هي سيت ان كروس اوفر. شويه كانوا بريك سور الفي هكا. صحيح. 4 متر و35. 35 اللي تري كومباكت ملمومه بالكدا. طبعا بعد نوريهم بجنب على علوها على القاع. اي. دونك وقتاش بدات عام 2000 بدات 2016 dans le monde. فوالا. Elle a été restylée entre temps عملناو. وتوا تونس en 2021 elle commercialise le Niro hybride. اللي هي je trouve ان شاء الله elle aura sa chance par rapport en termes de vente. باهي. شنو هي حكايه الليد؟ Alors كله ليد في ليد. اي. دونك فيها السيناتور ليد هذايا en flèche. en flèche double. وفيها quand même les anti-brouillard qui sont LED زاد باش ما يبداوش فما ديفيرونس تاع لومينوزيتي بيناتهم. ما هذوما تو كان ليد. بالطبيعه. اي هكا دونك هنا باش نجموا ديفيرونسي بعد عندنا حاجه اخرى اللي هي لا كالوندر. وي لا كالوندر. نوز في متحول. لا كالوندر فوالا تايجر لا كالوندر ياسر حلوه. فيها في 3 دي نعرفش في الكاميرا قاعده تضرب بالكدا ولا. عنده اسم الديزاين هذايا اون بلوس. صحيح. كلها مسكره كان الجناب. عندك هنا اللوطه. الجناب فما لازمك فريمون تكون عبد. عندك عينين. عندك عينين وعندك تجرب معناتها تشوفها تعدي ولا ما تعديش. دونك هذا اون جلوبال هذا وجهها. دونك قبيله قلت لي خلينا نشوفوا على الكابوز هذا كيفاش. لو ديزاين. كابو فيه دي نيرفور حلوين. تري اوريجينال. En même temps تشوف ليفور اللي عملته كيا pour avoir un capot très compact. وكل ما نشوفوا كابو كومباكت نفهموا اللي داخلين سورا سباسيو. صحيح. باهي دونك هنا عندنا ديزارتيفيس تاع كل ما هو داكتواليتي لي باساج دو رو. باساج دو رو لي جونت حلوين برشا. ديجا 18 مشاو افيك لو غاباري خرجوا على الاخر. اون بلوس من برا سون بروسي ولا بولي. ومن الداخل غامقين معناتها فيهم جولي كونتراست. الحاجه باهيه في الكراه بدومه. انا نقول كراه بدوم. نحكي على الالكتريك والكل اللي السوان نتاعهم كبير برشا. هذاك علاش نقولوا حتى او نيفو دو شوان تاع البنوماتيك ما تلقاش ثما لعب. صحيح. هوني عندنا دي ميشلان معناتها بيلوت سبور معناتها من احسن ما فما اون تيرم دو بنوماتيك في الكاليتي. هوني نشوفوا اللي خلاوها مدوره معناتها ما حبوش يقولوا رانا اس يو في ولا 4 فاكات ولا حاجه لا اوربان. دونك هنا قاعدين نشوفوا فيها الكل. علاش قلت قبيله ما بينات الكروس اوفر والبريك سور الفي. صحيح. قبيله حكينا قلنا ذكرنا سوبار واحنا ما عندناش منها الماركه في تونس. ما عندناش في تونس. اما سي ان بو لو ستيل. هما بداوا بك الحكايه الكل. ا شوفال اونتر لو بريك اي لو كروس اوفر. حتى فولفو زاد حكينا عليها. حتى فولفو عندها الحكايه هذه. ودايوغ في امريكا يحبوهم المارشي هذايا يتباع بالكدا. رغم اللي هي معناها لي كونسو او ديبار ما بينات
سيول وفرانكفور، لكن في الاخر بكل رصت لها في امريكا. رصتها في امريكا، مي فرانكفور من بعد من داخل نفهموا علاش فرانكفور. فوالا دونك نزيدوا نكملوا نمشيو. باهي نشوفوا اللي ما عادش فما اكزاجيراسيون كوريان في الكروماج. برشا رافينمون، جوست لي بوانيي، شطر ليش فيتر كرومي لوطان يخليوه بالعاني باش ما يشرجيوش، وباغ دو توا بيان سور يجيو كرومي، ما يجيوش كحل مش وهنا ساتيني، شوف الكاليتي معناها سي دو الالومنيوم بروسي ساتيني، يعطي ان افي لي فيه نتاعهم حلو برشا اكزاكتومون. نجيو للتالي نشوفوا الديسان التالي توا. التالي باش نفكركم في كرهبة معروفة برشا في تونس، فما ان اير دو فامي، ما نجموش نقولوا ما فماش ما بين الغيو من تالي. تحسها معناتها فرد جيرمان تاتش ستايل. جيرماني الفلاشات اللوطة موجودين، الفلاشات نعاودوا نشوفوهم والله. فيهم وفات المارشارير، فيهم مارشارير، فيهم بنفس الستيل معناها ايروديناميكمون هكا كاين عنده سقية. هوني تري امبورطون، يحب يفكرك اللي انت عندك ايكو هيبريد، نشوفوها زاد من بعد الداخل زاد فما رابيل. هنا اوني سوغ هنا ضويت الليد سوف او نيفو تاع الكلينيوتون وتاع المارشارير. تاع المارشارير باقي كل ليد. وعلاش ليد هما الاكثريه يعملوا نون سولمون بوغ اتر اجور، اون بلوس كهرباء تبدا فيها موتور هيبريد باش تنقص انت في الكونسوماسيون، ماذا بيك زاد كل شيء تمشي في الليد. سا فا دو سوا، سي دون الميم اسبري. احنا حكيناها هذيا مع امان في ليسين تاع الام جي زاداس فول الكتريك، ثم ضوات التالي مازالوا الوجين، فيها مازال الوجين. فهمت معناها هنا تحس اللي ماهيش مقابله بعضها، فما اون بتيت كونتراديكسيون في التفكير في حد ذاته. اما ذاك على خاطر الديبار كان من كهرباء اصلها تيرميك. هنا من الاول الكاي تشارج وي كان انه الكهرباء باش تكون الكتريك ومن بعد اكزاكتومون علاش قلنا معناها هما رأفوا بينا شويه معناها فهمت معناها نيغو الحاجه البارتيكولاريتي بتاتر نتاعها من الاول كونسو باش تكون هيبريد ou électrique. Elle n'existe pas en thermique. ايش موجود؟ كاميرا دو ريكول ديسيمولي في الاسويغلاس، حاجه فين وبرشا. اون بلوس لو فيت اللي هي عاليه تعطيك معناتها ان انجل بلو بانوراميك خير اكثر، فوالا اكثر لارجور. وعندك حاجه اخرى نشوفوا هنا البيكي تيجيني قداش كبروا. بون هوني البيكي والبارتي هذيا كحل راه كحل، اما ما يتراوش على خاطر الموديل جبناه غامق شويه. مي هوني سي معناتها نوار يعطي كونتراست افيك لا بانتور دو لا فواتور. كيف هوني سي نوار بارتي هذيك زادك احلى. والله دونك هذا جلوبالمون نشوفوها التالي كلها فيتر سور تانتي على جناب ومن التالي بيان سور. ديسان هنا كيا كيا. شفتوا لينا نحكيو نقولوا ما عادش تشبه لحد شيء. لا كيا ولا تشبه روحها. فوالا صافي كيك روحها 10 سنين الاخرانيين بالحق خدمه كبيره. لقات ثنيتها. شدت روحها هكا. ما توا نمشيو نوريهم الدخلاني. اوكي هاي هاتو تسويت.